الجزائر كتكري الارض لفرنسا بفرنك رمزي. اخبار زينة هادي. هادشي قالته وكالة الانباء الجزائرية، هما اللي خرجوا هاد المعلومات هادي البارح. انتم كيف ما كتشوفوا قالك بانه كاريه لفرنسا الارض فرانك الاخوان، فرانك رمزي، يعني خصك واحد 100 عام يلاه تجمع اورو ورمزي. هذه بلاد بطبيعة الحال اللي عندها السيادة بالمناسبة، وبلاد اللي كاريه بلاد بفرنك رمزي عام 1962، يعني بعد ما استقلت من فرنسا نات كرات لفرنسا 14 هكتار فيه السفارة، 14 هكتار بفرنك رمزي، و4 هكتار ديال الدار ديال السفير ديال فرنسا في الجزائر. بشحال؟ بفرنك، فرنك واحد الاخوان رمزي، وكثر من 61 عقار. تخيل لدرجة انه وكالة الانباء كتقول لك بانه ثمن هاد العقارات لا يكفي حتى لكراء غرفة في اعلى سطوح باريس. ومفتخرين بها، يقولوها في الوكالة الانباء الجزائرية. والانسان راه عنده جوج حويجات، بلادو وولادو. ولكن انا باش نوض نكري بلادي بفرنك، دابا انا كنتسائل كيفاش كدير المراديه تحسب هاد الفلوس هادو في la fin du mois. المراديه كتساين داك ال virement يدوز، حيت هو غير فرنك كيما قالوا هما، قال لك بفرنك، فرنك رمزي، كيساينوا في la fin du mois داك ال virement يدوز. موظفين فرنسا هي غتصيفط الفلوس، شحال مصيفطه لهم؟ فرنك. وبالمناسبة كيف ما قالوا هما، ال contrat قال لك ما بين 1962 ل 2023، يعني من 2023 دابا راه عهد فخامة الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون، والسفير راه مازال ساكن في ديك الدار في 4 هكتار، والسفاره مازال في 14 هكتار. بشحال؟ غير من 2023 بفرنك. حنا عندنا في واحد المثل مغربي تيقول لك هذا ما ساوي حتى فرنك، او لا ما ساوي حتى بصله. اليوم القوة العظمى كاريه الارض، ماشي ارض، كاريه العقارات بفرنك. فرنك يا صاحبي، فرنك، فرنك. دابا غير هاد الفرنك هذا واش كيصيفطوه لكم كل شهر، ولا دايرين معاهم 100 عام، 100 عام عادي يكملوا لكم اورو؟ فرنك رمزي يا صاحبي، فرنك رمزي. ولمن؟ لفرنسا، فرنك كما قلت. وما زعما ما حشمتش وكالة الانباء الجزائرية تكتبها. بالمناسبة هاد الخبار ما خرجت حتى ناضوا هاد les tensions هادو، اما كون ما ناضش هادشي كانوا غيبقاو ساكتين عليها. ويطلع المبردع يقول لي ما كاش منها يا خو، ما كاش منها برك. كاري بلادك بفرنك، فرنك يا صاحبي، وفرنك. فرنك هو شحال؟ فرنك، لا حول ولا.